بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. مولاي صل وسلم دائما على